خلينا نحكي شوي من بعد The Voice عن ألبوم هوية. رح ينزل إن شاء الله عن قريب ولا لسه مطول؟ والله يعني من هون لشهر بيتحدد مواعيد انه كيف حينزل. في عشوائية بالخطة بسبب الظروف الحالية الاقليمية، بس مو اكثر، انما الاغاني والموسيقى والكليبات كلياتها تقريبا من 80 ل 90% محضرة وجاهزة. طب خبرنا ليه اخترت اسم هوية ليكون عنوان الالبوم؟ لانه صار في كتير مصطلح شائع باخر فترة، هو هوية الشامي، نمط الشامي الى اخره، فحبيت بدل ما هن يفسروا عني شو هو نمط وهويه الشامي، حبيت اقدم البوم انا اقول لهم شو هو هوية الشامي ونمط الشامي. يعني هل حيكون style اغاني بالالبوم مختلفة عن اللي نسمعه بالعادة من الشام؟ في حيكون في شيء كتير مختلف حتى بنمط الشامي اللي هن الفوه من حيث الايقاع ومن حيث طبيعة الالحان، حيكون في اختلاف طبعا اكيد. طيب هل حيكون في ديو مع فنانين تانيين؟ يعني مثلا عملت ديو مع تامر حسني وضرب كتير والناس كتير حبوه، هل بالالبوم حيكون في ديو؟ الشيء الوحيد اللي حقوله انه اقل ديو رح يكون هو على صعيد عالمي، مش بس شرق اوسطي. مع مين يعني؟